هذا الموديل هسه طالع ترند، واغلب الخياطات المبتدئات جاي يدورون على طريقة تفصيله وخياطته. نزلت لكم بيه فيديو طويل على قناتي على اليوتيوب، راح اترك لكم الرابط بالتعليقات. شرحت بيه الخطوات بالتفصيل وركزت على ملاحظات مهمة، وانطيتكم القياسات بطريقة مفهومة. فإذا كنتي مهتمة وتردين تعرفين طريقة التفصيل، روحي للفيديو تلقينه بالقناة، وإن شاء الله تستفادين من الفيديو. وقلت لكم حبيباتي راح أترك لكم رابط الفيديو بالتعليقات.